Bonsoir et bienvenue sur notre chaîne en français avec Menna et une nouvelle leçon des débutants. هاي أهلا بكم في فرنسي avec منا وفي درس جديد من دروس المبتدئين. الدرس ده مهم ومش سهل ومن أصعب الحاجات في النطق في الفرنسي وبنسميه الفويال نازال، يعني هو 6 حروف المتحركة أو السي فويال بتوعي بيجي بعديهم ام او ان اللي هما ايه؟ قلنا الا الاو الاي الاو الاو والايجريك، يجي بعديهم ام او ان. شرط انه بعد الام او الان ما يبقاش حرف متحرك، لانه لو حرف متحرك هيلغي الصون ده، هيلغي الصوت ده، هيلغي الفويال نازال. اوكي؟ ولكن امتى بقى السؤال استخدم الام وامتى استخدم الان؟ الان مستخدمه على طول، والام في حالتين بس، انه الحرف اللي هيجي اللي يكون الحرف اللي جاي بعد الفويال نازال، يعني بعد الان او الام، يكون بي او بي. هناخد اكزامبل لكل حاجه. اوكي، احنا عندنا 4 فويال نازال، سون دو فويال نازال، 4 نطق او 4 اصوات للفويال نازال. اوكي، هقولهم بالترتيب وبعد كده هناخد كل واحد باستفاضه. اول واحد، لو ابتدينا من الا والاو لما بيجي بعديهم ان او ام نطق نفس النطق بالظبط. وفي واحده كده جنبهم صغيره هي الا او ان، ودي مش موجوده كتير خالص وكلهم بيتنطقوا طيب عشان نفتكر، بصوا هو الا والاو اكتر حرفين فيهم مفتوحين، يعني اكتر هما مش اي مش او مش او مش اي برضو، لا هي و اوكي. طب لما يجي بعديهم الام والان فطبيعي هما هيبقوا اكتر فويال نازال مفتوح برضو معاه. خلاص، وقلنا نازال ليه؟ لانه بيطلع من المناخير شويه، فبخنف فيه شويه كده بالعربي، فهيبقى يبقى اول صوت معايا هو تاني صوت معايا هو الاو، لو حطيت بعديه ان او ام فهضمها بقى، هتبقى نفس الخنفه بس مضمومه، فهتبقى بصوا على تحت شويه كده اوكي. تالت واحد هو الاي، لو جه بعديه ان او ام هيبقى برضو مكسور. هو بصوا يعني الاي انا بعمل اي يبقى الاي الان هي ورابع صوت معايا وده بدأ يبقى مش موجود ويتنطق زيه زي الاي ان، يعني انا هقوله لكم، بس هو بدأ ان هو ممكن عادي ان احنا ما ننطقهوش ننطقه زي الاي ان، وهو الاو جنبها الان فبتبقى بصوا هي طالعه من فوق شويه انما الاي ان كانت طالعه دي بصوا من فوق شويه، لان الاو طبيعي هي انا ضمه كده شويه، الاي فاي تبقى لكن الاو تبقى ودلوقتي ممكن ننطق الاي ان زي الاي ان، فممكن تسهلوا على نفسكم والاثنين تنطقوهم كم اكزامبل كأمثلة على الأربع أصوات أو الكاتخ سون دو فويال نازال بتوع الفويال نازال اللي قلناهم. أول حاجة قلنا هتبقى وقلنا الان هتتنطق كده لما يكون في ايه؟ لما يكون في او بعديهم ان او ام، او يبقى او ان، ودي مش بتستخدم كتير خالص، كلهم بيتنطقوا زي ايه؟ زي lentille. Vous voyez comment je prononçais, شايفين ازاي نطقت lentille. lentille يعني عدسة. chanter يغني، ده verb يغني. emballer يعني يلف حاجة، يلف هدية، زي جاية من emballage، اللفة كده emballage، فهي جاية يلف emballer. زي ambulance يعني إسعاف ambulance.
اخدتوا بالكم انه لما جه حرف البي في امبالي ولما جه حرف البي في امبيلانس حطينا قبلها ا ام مش ا، و او ام مش او ان ومش ا ان. يبقى امبالي ليه حطينا ام؟ عشان في حرف البي. وليه حطينا في امبولانس حرف الام؟ عشان في بي. طب والاخرانيه كانت ايه؟ كانت ا ان. يبقى امبولانس كلمه اولها ا ام واخرها ا ان. يجي تاني صوت وهو ال ان اللي قلنا هيبقى يا اي ان اي ام ا اي ان ا اي ام او اي ان يغريك ان يغريك ام. و زي اكزامبل matin matin يعني الصباح، او main يعني يد ايد، او impôt impôt ضريبة impôt، او tampon tampon يعني طبلة الودان، او faim يعني جوع، او syndicat يعني نقابة. يبقى matin matin main syndicat tampon impôt. تالت صوت هو الأون اللي هو الأو إن أو الأو إم. والإكزامبل عليه هو رون يعني رون رون يعني مدور، أو بومبيي بومبيي يعني رجل الإطفاء، أو مونتي يعني يطلع مونتي لي اسكاليي يطلع السلالم. يبقى قلنا رون مونتي pompier rond monter pompier. اخر صوت معانا واللي تفتكروا قلنا انه احنا ممكن نبدله بزي الاي ان اللي هو الان هو الاو ان اللي هو ان ان، وزي لاندي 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 اللي هو الاثنين، او بارفان بارفان. ان دي يعني بنقول بارفان وهي صح، لان احنا قلنا ان الصون ده او الصوت ده بيتلاشى بيتبدل دلوقتي بالصوت اللي هو بتاع الاي ان اللي هو الان، فهي هنقولها يا اما بارفان يا اما بارفان بارفان، او لاندي او لاندي. وبكده احنا خلصنا ال 4 سون دو فويال، واللي كانوا سريعا هما الان واللي هي ان او ام او ام او ان او الا او ان، وزي الان اللي كانت اي ان اي ام اي ان اي ام اي ان يغريك ان يغريك ان، وزي ال او واللي هي او ان و ام، وزي الان اللي احنا ممكن نبدلها وننطقها زي ان يو ام و يو ان. انتظروا حلقة الاكزرسيس على الفويال نازال، وتابعوا الحلقة دي كويس، ذاكروها كويس عشان حلقة الاكزرسيس نعرف نحل فيها كويس مع بعض. وده كان من اصعب دروس الفرنسي، فلو ركزتوا فيه في النطق يعني لو ركزتوا فيه عرفتوا تنطقوا الباقي كله سهل خالص. ميرسي. لو عجبتكم فكرة الحلقة بليز اعملوا لايك وشير للفيديو واعملوا سبسكرايب للشانل افيك منا، واستنوا الحلقة اللي جاية. ميرسي باي بون سواري.